لا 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 لا، حرام عليك، ما تدري. امسك. تبي تاكل؟ يبغى يطيح. اكلتها؟ ايه اكلها، حط الكرة. كورها، كورها. ايه كورها. شو هذه؟ زي كذا وكورها. اساسا ما يطلع مع الباب بس. شوفني خايف قلقان بس. قام يطيرون كبروا. خلنا تحت اعطيه. تعال تعال، ها. ايه حمزة. ايه خليك من ذا، خليك من ذا. ايوه جاك، جاك. بسم الله. اخي كل. ايوه. جرب. والله خاف منها. تاخذ شوي خليه. بسم الله عليك. هلا بعيال. هات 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 هات. ترى شوي يعني مهروس. مقرف شوي يعني، ما عليك، بس انها عندهم طيبة. ريحته وش شوي. ذا؟ وش هو؟ بروتين. ها؟ ريحته شوي قوية. بروتين؟ ايه يقولون بروتينات. خلنا شوي اعطيه. هو يجي، هو يجي. ها؟ تعال تعال. ما اول يعرف. مرة اشوف عصفور جسمه اكبر من راسه. ما يعرف، ما يعرف. تعال. لازم احد ياكله. ما يجي، ما ما يجي. يعرفون يا رجال. لازم انك تاكله. شبع، شبع. مو بجاي، مو بجاي. مهروس عادي. مهروس. مهروس حارس العمارة. شوف، شوف، ماسكه بيده. سبحان الله. هات، هات، هات. كيف يشوف؟ اي شيء. شوف اليد اذا رفعتها فوق، باقي تحت، تحت ما اعطينا شيء. شوف، ما يعرف. يمكن عشان شوف. إيه. لك حطك. تعود عليه يمكن. شوف، شوف. يتعود عليه. تعود عليه. بس، بس، بس. اهم شيء لا تشم ريحته بس. شوف. يلا يلا يلا، سو بالله، سو. يلا لا تخاف ترى ما شوف. عليك. شوف، شاف. ما يبي. ما يبي. شوف، اعطيها انا، شوف، اعطيني، اعطيه يا اخي. خل، خل. خذها لتحت. لا تخاف، لا تخاف لين يلقمها. ما اخذ، ما اخذ. لا، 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 خذها. عجل. لا، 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 عطى، عطى. يا اخي عطى، عطى بالله سعد، شوف. لا، لا، بعطيه، بعطيه. اسمع لك. شوف، شوف، شوف. شوف. يبي يفتحها. هنا، هنا يا سعد. شوف. شوف. هنا سعد. سعد اسري هنا، هنا. شوف، شوف. خله ياكل. إيه. طاحت من فمك. هيا. ابشر، ابشر، ابشر. عايزي. وش ذي؟ اعطيها اصوات. بس، بس، بس. إيه، ايوه والله يفتح ويسكر ذا، يتغلى. شو اللعبة ذي؟ لعبة زمان. ما تعود على ريحة ايدي. ايوه راحت. هذا مطيع اللي فوق ذا. هذا بسميه سمحان. مرة طيبة. يشك في الوضع أو يا أخي. ايه، ايه، شايف. ما ياكل. هذا زعل خلاص. وكل، وكله انت. شوف، شوف اللي تحت وكله. اللي تحت، اللي تحت وكله، وكله. اللي اللي تحت. باكل، باكل. شوف بينان، بينان ما بيك انت. تلاحظ. ما ادري ليه يا اخي. إيه، شوف، شوف. حط عنده، حط عنده. هو زعل. ايه. يلا شغل. ما عليك، ما حطها هنا. ايوه. كبيرة؟ ايه كبيرة ذي على فمك. حرام عليك. تبي بيتزا؟ مكرونة. طيب. شايفك. والله يا حبيبي. ورا ما ياكلها. طلع، طلع، طلع. لا، ما طلعها. اصبر. لا، طلع اللي تحت ذا. خليه يجي مع اخوانه. خليه ياكلها. والله؟ ايه. كويس. تعال، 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 تعال. ما غص؟ لا، لا. لا، ما في غص. خليه يجرؤ شوي على فك يا ابن الحلال، والله منديل ترى ما هو اكل. شو، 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 شو. ايه، اركب هنا، اركب هنا، اركب هنا، اركب هنا. شو، شو. اركب، اركب هنا، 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 ايوه. اصبع الثاني. اركب. ايه، شاطغ، شاطغ. هذه خبزتك، امسك، امسك. يلا امسك، امسك. ايوه يا ابن الحلال، طماع، تدلع انت. هذا ما كان اللي تحت عليه. شو. كبرت يا حبيبي. لا، صغير، ها شوف. تبين طيب؟ اتفل امها الحين. ايوه، ايدي ها يا ابن الحلال كلها. لا انت شو. عبيط. اكل؟ ياكلها ويطيح في الماء. ايوه، ممكن خايفين دول. ايه خايف. ايه خايف منك يمكن. خايف منك انت. ليه ما ماسك فوق ايدي هو. إيه. هذا أكلته. اموره طيبه ذا، بس هذا من الذين ذا. هذا مو اضعفهم. لاحظ اصغر حجم. هذا ماخذهم كبير ما شاء الله، سمين طايحين في الذبايح. شكلي بروح الحين اطب في المسبح. تبي معي؟ لا والله. ليه؟ ذاكر. ذاكر دروسك أول بأول. ورع. إيه؟ اقرا مثل أحمد سعود عشان اقرا عليهم يوالف. يا أمي ما ايش بعدها؟ هكذا هو. مالي وقفت على القبور. والله ماني مودي اعطيك شيء انت ذا الدب ذا. ما شاء الله عليك، انت جاهز الطبخ الاكل. ايوه افتح فم يا حبيبي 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 حبيبي. صح. بنغير بعد بيتهم الحين، بعد اجيب بيت جديد. جهنم ذا. ايه كذا ذاك هو ينامون على طول كذا، ساعة نص ساعة ساعتين يقومون. انا قلت مرتين انا وانا نايم اعطيهم. بعد ليش من صوتهم؟ ايوه يا ابن الحلال بلا عبط. صح يلا خله ينام. ما كان هذا لقمتين. اي خلاص، هذا ما شاء الله عليك 5 ولا 4. خله هو حر. ايوه شو يقول اللي بياكل ذا؟ ايوه طير فوق، طير يلا. يمكن فوق يجيك الارسال. ما جاك شيء. تبي انت طيب الدب؟ ما يبي نحيف. تخيل كذا مقلبكم. حبيبي نام. اي خلاص نام، اشبعوا كذا ينامون. اي خلاص نام. نام يا حبيبي نام. هم اخبط بالارض كذا الفطايح. تصدق انك انت الحين خذيت اجر؟ ياك. يمكن الحين تطلع برايم بسبة انك اكلت هذا، تطلع برايم. طاح ذاك ولا نزل. انزل ايوه انزل ايوه. لا يصير تعور. لا يطيرون يا رجال ما شاء الله عليهم. يا ها ننا برجر بيتزا بطاطس شيء والله. ها ننا شوف ما في، بيجي الحين فوق ايدي. تجي فوق ايدي. هذا ما شاء الله عليه، هذا مدبر من عمره. شكلها يعني ما شاء الله عليه. هذا اللي ماشي رحمه والله. الوسخ والله. لا في الارض هنا هو مؤدب ترى، عاد يقول حلال طاهر يعني اخراجها. سبحان الله يا اخي. شوف الاكله يا اخي، ودي افتح فمها واحطها فيه غصب. ايوه هيا الله. ايوه بلا عبط. يلا بابا اعطى جا. اظن انه يقلدون. شوف واحد فتح فم الثاني زي ايش زي ذا؟ وشو هذا يتنافض، هذا شكله ما ادري ايش فيه. ها تبي؟ لأنه كبيرة يا حبيبي. لا كبير، صغيرة. لا والله كبيرة يا شيخ. والله صغيرة. تبي صغيرة؟ أعطيك كبير، أنا أعطيك كبير جرب. هذه طاحت لقمتك الأولى. صغيرة ذي. لقمة أبوي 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 أبوي. جاك عشان تكبر في مدرستك. أبوي. لكن ما شاء الله. أنا شكلي بجيب الثعابين معهم، أحطهم معهم ديبان. يلا يلا بسم الله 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 بس. شلون جربنا؟ شوف شوف اصبر. لا حطهم فوق كذا، فوق راسه، شفت؟ لازم يرفع راسه فوق هو. شوف وضعية فوق راسه، ايوه شوف فوق راسه، بس هذا ما يشوف شكله. اعطيته. شوف شوف بيهز ذا، شوف شوف بيطلع بينزل، صح؟ صح؟ شفت؟ نزل. والله عرفت ابن احمد السعود اذا بدا يهزز بيجيب العيد. يلا هز هز شوف. والله ما انصحك لان حاطه انت غلط. خذ ذا، جرب ذا. لا فكه ما ابي، حبيت ذا انا احب ذا الدب ذا، كان ذاك حقت Angry Bird، احط قهوة. بسميها انا لمو. لمو؟ المفروض انه رجال. كيف يا اخي بسميه لمو، ايش دخلك؟ مثل ما قلت زعتر يعني. هذا بس يعني فرقت يعني. هذا بسميه مع الطير. هذا نجيبان بسميه. طيب نجيبان، مع انه عائلي يعني ما له دخل. كيف يا اخي؟ فلوس يا اخي، ايش دخل؟ ايوه اكل يا ابن الحلا بالعبط. خليه ايه من فوق من فوق. والله عنده مريض شكله في شيء، لازم نوديه المستشفى. نكلم باسم اللي يوديه. تعرف ابو كاتم؟ شكله ما يشوف ذا صدق. جرب جرب، عط شيء، عط شيء، عط هذا شيء. جرب جرب، هذا اللي فوق اللي عندي بزر ذا. ما ادري شكله حتى هزيل يعني، بس لازم نشوف نحل. احمد سعود نبلغ عليه. يجي إيه. احمد سعود نقول يعني شوف وضعك، حل مع ده. ودك انك تمسك فمه وتفتحه وتحطه في غلط. ايوه طلعه. كلها كلها كلها، اخيرا اخيرا كلها. هز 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 هز، بيهز بيهز يا ولد، هز هز هز. لا لا ايوه الحمد لله. ها يلا تنامون. اعطيته واحده وطلعه. خلينا نروح. يلا انتوا ارقدوا ونروح نسبح. ماشي؟ يلا حول بابا حول، يلا يلا نجبان. يلا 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 نوم النوم، هداده رقاده. ايوه شو يا ابن الحلال خلاص والله ما يبي ما يبي. شوف لا هو بيفكني ولا شيء. انزل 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 انزل، وراك ورانا ابراهيم الله يسلمك. كل بيجيك ان شاء الله ابوكم اليوم احمد يسنعكم. انزلهم خلاص، بروح اجيب لهم اكل جديد من دولاب احمد. انزله ما وده ما وده يعني، هو كذا على المغرب نعطيهم على طول ياكلون، نعطيهم ساعتين بس كذا. هم الحين تعبونك، وده ما وده. لا تعطيه واجد خاف يطرش علينا. عجز هديني يعني. شوف هذا نام على ايدي. كله الحنان. يلا بسم الله بسم الله. ايوه يا اخي انزل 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 تحت انزل. يا بعد تبدي. والله ودك انك تاخذها وتحطها في متحف. متحف ليش؟ يعني انها يعني اصدقاء. لا يطير لا يطير. نزل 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 عشان لا يطير. اقلب اصبعك على طول عشان ينزل. ايوه شوف ملزم. اي كذا هو ما يبي حنان. عارف انك ما شاء الله عليك انك. شوف عيا ترى بيطير الثاني ذاك، عشان كذا خايف منه. ملزم. شوي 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 على رجليه. ايه ولا تستحي، اعتبره مثل عصافيرك. يا ابن الحلال انزل، يا ابن الحلال يا حبك للحرش. للجبال. ملزم على رجل ايدي. إيه لا خلاص انا على طول انا اقلب اصبعي كذا غصب عشان ينزل. يلا انزل. نشف القطره. ينزل. شو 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 شو. اي خلاص نزل. لا هو كذا بس عطى بس هزه. شو تو عيا يطلق ايدي. والله صراحه شيء جميل يا اخي. انت الاجمل. المهم حقي طيب هذا اللي سميته لمو انا. الوسطاني. ايوه الوسطاني اللي في ايدك. لا اللي هنا هو اللي ياكل ده. يمكن يروح يا اخي منا ومنا، لازم نأشر عليه. لا معروف وسطاني حجمه. لا هو خلاص صغير وسط كبير. عرف ايدي، عرف اصبعي زين خلاص. انا قرط اصابعي يفكرونها دوده. والله اصابعي صغير. 16 خلي اظافر ما بحلقها عشان يشوفون. اصابعك صغيره ايش دخل الموضوع؟ شوف انت مخك ايش فيه؟ دوده مخك ايش فيه؟ بطه عضتها اول. معليش. والله العظيم بطه احمد سعود من 3 بطات انها على ايدي، انا قعدت كذا وهجموا على ايدي. عضه اصبعك مو يعني ان عضه اصبعك تحس بدوده، عضه اصبع انت لو تحط، لو اي واحد يحط رجله بتعض اصبعه. في حياتك حلمنا نشر السعادة والنجاح.